نكملوا مع سلسلة الوصفات الصيفية. وصفه اليوم dorade طايب في ال four مع تتبيله تقتل بالبنه، ونزيد نعت لكم كيفاه درت ال papier cuisson تاعي بهذا الشكل باه تجي كل dorade وحدها. اول حاجة بديت بها هي ال marinade. راح تحتاجوا فيه فنجان تاع عصير ليمون، فنجان زيت زيتون، والتوابل نخلي لكم بالتفصيل تحت الفيديو، وراس سنة ثوم صغير اللي كنت رابيت. تخلطوهم ونوجدوا ال dorade تاعنا. تغسلتوه وشيحتوه مع انه الحوات شيت عليه، نظفوه من قبل ونحالو الزعان. زدت برك نحيتو هذيك الزعنفه الكبيرة وشلحتو ثلاث مرات باه تدخل التتبيله فيه. راح تشلحوه من les côtés تاعو في زوج بالطريقة كما راكم تشوفوا في الفيديو. بعد ندهنوه مليح بالتتبيله اللي درناها قبيل من الداخل ومن برا. بعد قطعت الخضرة تاعي رقيقه باه طيب مع الحوت. درت زوج حبات بطاطا، نص حبه بصله، وزوج حبات جيوات، وحبه طماطم، وزدت لهم marinade اللي بقى لي من الحوت وخلطتهم مليح. كتبعوا معايا بلا عقل كيفاه طبقت هذيك papier cuisson. هذه فكرة مليحة باه كي تسربيو كل واحد يدي الحوته تاعو. تقصوا ال papier cuisson تاعكم لازم يكون نفس الطول تاع البلاطو ولا تاع السمكة تاعكم. بعد طبقوا ال papier cuisson شو راكم ديروا في مروحة كيما الاشغال اليدوية، والنص من فوق تقطعوها شوي برك، طرف راح تثقبوه، الطرف الثاني تحاولوا تلموه باه نديروه مع الطرف الثاني. بنفس الطريقة نكملوها مع ال côté الثانية. بعد تفتحوها كيما راكم تشوفوا ونحطوا فيها الخضرة تاعنا، ما تكثروش بزاف لانه حنديروا ال dorade من فوق. التتبيله اللي بقات لنا من الخضرة نزيدو حتى هي نحطوها، ما تطيشوهاش. بعد نحطوا ال dorade تاعنا، نزيدوا له ورقة تاع رند من الداخل باش تطلق البنه، وشرائح تاع قارص من فوق. زدت لها شوية زيت زيتون من فوق ودخلتها ال four اللي شعلت عليه من قبل، طيب 35 دقيقة على 200 درجه، وزدت لها 5 دقائق من فوق باش تتحمر. لازم تجربوها وما تنساوش ديروا like و follow. سلام.